السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الثانية بكالوريا خيار فرنسي. Chers élèves, aujourd'hui nous allons découvrir واحد حاجة جديدة في الرياضيات هاد السنة هادي اللي هي الغاسين دوردر ان، واحد الشكل، واحد تيب ديال لي غاسين اول مره تتشوفوه هو واحد الغاسين تيتكتب على هاد لا فورم هذا الرمز ما عمرنا شفناه. حنا الغاسين اللي كنا تنشوفوه داير هكا، داكوغ. هنا تولي تشوف واحد الغاسين كاين فيه واحد العدد هنايا. هاد العدد توجور سي ان نونتي ناتوريل نون نول، العدد اللي صحيح طبيعي غير منعدم. دونك هاد الغاسين كيفاش تنقراه؟ تنقراه غاسين دوردر ان، غاسين دوردر ان. هذا شنو تنقراوه غاسين كاري، غاسين كاري، ماشي اللي تنعرفو. داكوغ، تري بيان. دونك ملي تيكون عندي واحد العدد هنا لداخل ولا اكسبرسيون غاسين ديال اكس دوردر ان، توجور هاد اكس ضروري خصو يكون بوزيتيف باش يكون هاد الغاسين عنده واحد السونس او ماتيماتيك بوزيتيف ضروري. داكوغ. كاين شي قواعد اللي هي مهمه مرتبطه بهذا الغاسين، هو انه توجور اون بخون اكس بوزيتيف، الغاسين ديال اكس دوردر ان لو تو على بويسونس ميم نومبر، هذا العدد اللي تيكون هو هذا شنو تيساوي هادي باغ ديفينيسيون ايكالا اكس. نقدروا تعقلوا عليها بهذه الطريقه، هو ان هاد ان مع هاد ان تتحيد هي والغاسين تيبقى ليا هادشي اللي كاين للداخل. داكوغ. قاعده اخرى تتشبه لهادي، غاسين ديال اكس دوردر ان او غاسين اكس على بويسونس ان دوردر ان. هنا الفرق بين هاد القاعده وهادي او بين هاد الكتابه وهادي هو ان هنا ليكسبوزون على برا وهنا لداخل، حتى هادي تعطينا اكس مي توجور عندنا اكس بوزيتيف في هاد القواعد. داكوغ. دونك دو ميم هنايا ان تمشي مع ان هي والغاسين غتبقى لي غير اكس. فوالا هي هنا. نعطي دي زيكزومبل. مثلا غاسين 7 دوردر 3 لو تو على بويسونس 3. شوف لوردر كيساوي هذا العدد، اذا هاد 3 تمشي مع 3 هي والغاسين غتبقى ليا داكشي اللي كاين داخل 7. عندي مثلا غاسين 5 على بويسونس 4 دوردر 4 غادي تمشي مع هاد 4 وغادي يمشي حتى الغاسين باش غتبقى ليا 5. طبقت غير هاد القاعده. داكوغ، تري بيان. كاين شي قواعد اللي نعقل عليهم وحالات خاصه من هاد القواعد، بحال مثلا غاسين ديال اكس دوردر 1 شنو تتساوي؟ هذه تتساوي اكس. علاش؟ لانه بحال عندي هنا اكس على بويسونس 1. دونك ملي تيكون ليكسبوزون هنا كيساوي لوردر ديما تيحيد هو لوردر وتيحيد الغاسين وتيبقى هذا. يعني هنا شنو طبقت هاد القاعده هادي، تكون عندي نفس العدد اللي كاين هنا وهنا كيحيد هاد العدد تيحيدو بجوج مع الغاسين وتيبقى اكس، وهادشي اللي طبقت انا هنايا. ثم عاوتاني عندنا واحد الحاله خاصه، الغاسين ديال اكس دوردر 2. في الحقيقه هاد الغاسين ديال اكس دوردر 2 هو الغاسين اللي كنا نخدمو به بشحال هادي، نقدروا نكتبوا بهذا الشكل هذا. دونك فين ما نلقاو واحد الغاسين ما مكتوب والو هنايا، راه في الحقيقه هاد الغاسين غاسين اكس دوردر 2. هادي نعقل عليها الله يرضي عليكم. داكوغ، تري بيان. كاين شي قواعد اللي هما مهمين خاصنا نضبطوهم مزيان الله يرضي عليكم. هو ملي تتكون عندي supposons A, B, deux nombres strictement positifs, A à la puissance n égale à B, où n c'est un entier naturel non nul. Ça équivalent quoi? A à la puissance n égale à B, il a بغيت نحيد هاد n من هنا ونخلي غير A, sachant que A et B sont positifs. شنو تندير؟ تنخلي A والجهة الآخر شنو تندير؟ تندخل الغاسين دوردر هاد العدد اللي كاين هنايا، يعني لوردر غندير هاد العدد اللي كاين هنايا B. والعكس صحيح، عندنا شي كتابه بحال هادي تنقدروا نكتبوها على هادشي. هذاك الشيء راه بسيط، الا بغينا نبرهنوا على هاد التكافؤ. هنا باش ندوز من هنا لهنا راه بحال دخلت غير غاسين دوردر ان. الا دخلت غاسين دوردر ان انا نكتب تخيل درنا هاك، دخلت هاد الغاسين هاد الغاسين دخلتو على هادو بجوج ولات عندي هاد الكتابه. بعد هاد ان غادي تمشي مع هاد ان مع هاد الغاسين اش تبقى ليا؟ تبقى ليا ا ايكال غاسين بي على بويسونس ان.
والعكس صحيح. الا بغينا نطلقوا منهم ندوزو هنا نشدو هادو بجوج نرفعوهم على بويسونس ان. الا درتي هادي على بويسونس ان غتخرجي هادي، وهادي على بويسونس ان تولي ان ماشي مع ان والغاسين تبقى ليا بي. دونك هاد الغولاسيون راهي تري امبورطون نعقلو عليها، نستعملوها بزاف في لي زيكواسيون. داكوغ، نستعملوها في لي زيكواسيون، اذا خصنا نعقلو عليها. كاين دي بروبريتي، واحد البروبريتي اللي هي مهمه جدا باغ ديفينيسيون. الا عندنا غاسين ديال اكس على بويسونس بي دوردر ان، هاد الغاسين هذا الله يرضي عليكم نقدروا نكتبوه سو فورم دون بويسونس كوم سا. ايك هادي باغ ديفينيسيون عقلوا لها، كندير اكس ايكال هاد ليكسبوزون اللي كاين هنا لداخل بي مقسوم على هذا اللي كاين هنايا. انا نعطي دي زيكزومبل. مثلا عندنا غاسين اكس على بويسونس 3 او غاسين اكس او كاري دوردر 3. هادي الا بغيت نكتب هاد الغاسين بغيت نكتبو سو فورم ديال بويسونس كوم سا، هو ساهله تندير اكس وهاد دو تيكون فوق كوم نيميراتور وهاد لوطر تيكون هنا كوم دينوميناتور سونسي اكس على بويسونس 2 sur 3. اذا هنا تلاحظوا تنشوفوا دي بويسونس لي ليكسبوزون ديالها ولينا تنشوفوا دي فراكسيون. هادشي ما كانش شحال هادي، كنا تنشوفوا دي زونتي ناتوريل دي زونتي ريلاتيف، تقدر يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، ولكن ما كناش نشوفوا دي فراكسيون. هاد السنه ولينا تنجانو نشوفوا دي نومبر راسيونيل، يقدر يكون نيميراتور هنا تقدر تكون عندها ديسيموال، المهم فراكسيون ونيميراتور ديما سو سون دو زونتي ريلاتيف. داكوغ، اذا فوالا بويسونس كاين اللي كتسمى بويسونس راسيونيل، يعني ليكسبوزون ديالها سو فورم دان نومبر راسيونيل. داكوغ، نعطي اكزومبل اخر عاوتاني. عندنا غاسين اكس هنا قلنا ملي تيكون والو راه بحال عندنا دو، دونك هادي بغيت نكتبها سو فورم دون بويسونس، غنكتب اكس هنا شنو عندي هنا بحال عندي 1 وهنا عندي 2، دونك ندير 1 sur 2. دونك غادي نقدر نكتب على هاد الشكل هذا. داكوغ، دونك هادشي الله يرضي عليكم نعقل عليه مزيان. تري بيان، دونك هادي راه تري امبورطون سورتو في السامبليفيكاسيون ديال لي غاسين اللي بحال هكايا. دونك كنشدو سي ميو انه باش نسامبليفي دغيا نشد لي غاسين اللي تيكونوا على هاد الشكل نكتبهم سو فورم ديال بويسونس. وملي تنكتبوا سو فورم ديال بويسونس كاع القواعد اللي شفتهم تيتعلقوا بالبويسونس اللي شفتو بشحال هادي من الكوليج تيبقاو صحاح حتى بالنسبه ملي تيكون عندنا هنايا دي زيكسبوزون اللي هما سو فورم ديال فراكسيون، تيبقاو هما ما تيتبدل حتى شي حاجه. داكوغ، قواعد مهمه نذكركم بها وتحفظوها الله يرضي عليكم، خاصه بهذه الفقره هذه ديال لي غاسين انيام تنسموهم هادو لي غاسين انيام، يعني لي غاسين دوردر ان. الى عندي غاسين اكس دوردر ان فوا واحد غاسين ايغريك دوردر ان، بيان سور اكس و y سون دو نومبر بوزيتيف لان هذاك الشيء اللي خصو يكون على الانتيريور خصو يكون بوزيتيف. الا عندنا دو غاسين برودوي ديالهم عندنا هاد لي دو غاسين عندهم ميم اوردر، نقدروا هاد لي دو غاسين نختصرهم في غاسين واحد وندير اكس ايغريك داخل ونحتفظوا بهذاك الاوردر. دو ميم والعكس صحيح، الا عندنا واحد الغاسين بحال نقدروا نفكوه سو سيت فورم، غاس نفرق لهاد الغاسين انيام على اكس و y نكتب غاسين اكس دوردر ان فوا غاسين ايغريك دوردر ان. دو ميم الا عندنا اكس سور ايغريك دوردر ان، هنا نقدروا نفرقوا هاد الغاسين على النيميراتور دينوميراتور، دونك غاسين اكس دوردر ان على غاسين ايغريك دوردر ان، والعكس صحيح. الا عندنا شي كتاب بحال نقدروا نكتبوها سو سيت فورم. شنو عاوتاني باغ اكزومبل الا عندنا غاسين اكس على بويسونس ان دوردر ان، هاد الكتابه نقدروا نكتبوها سو سيت فورم غاسين اكس دوردر ان. هاد ان عندنا الحق نخرجوه برا الا بغينا نخرجوه، هاد الكتابه هذه تتساوي هادي، ولكن اكس توجور هنا تنهضر على هاد القاعده تتبقى صحيحه الا كان اكس بوزيتيف. داكوغ، سواء ان كان داخل ولا على برا راه بحال هادو. داكوغ، نزيد عاوتاني واحد القاعده اللي هي تري امبورطون، اللي هي الغاسين ديال اكس هنا ان وهنا ان. ملي تيكون عندنا دو غاسين كل غاسين عنده واحد دوردر محدد، يقدروا يكونوا لي زوردر متساويين، سواء كان عندنا دو غاسين ولا بزاف يمكن لنا نختصرهم في غاسين واحد، وهاد لي نومبر اللي كاينين في الاوردر نضربهم بعضياتهم ان فوا ان تولي هنا ام ان وهنا اكس. داكوغ، وغادي نشوفوا لابليكاسيون ديال التطبيق ديال هاد في واحد ليكزارسيس. داكوغ، ثم عندنا واحد القاعده حتى هي تري امبورطون، ملي تيكون عندي غاسين ديال اكس دوردر ام ان صافي دير واحد العدد ام فوا ان، وهنا عندنا ان. هاد ليكسبرسيون نقدروا نكتبوها سو سيت فورم غاسين ديال اكس نشطب على هاد ان من هنا وهنا تولي عندنا دوردر ان وهنا تبقى غير اكس.
غادي نحاول نعطيكم ديمونستراسيون ديال هاد القاعده هادي، والقواعد الاخرى راه مسالين ما فيهمش مشكل. داكوغ، نديمونطري علاش هادي تتساوي هادي. نقدر ننطلق من هنا باش نوصل هنا، دونك نقدر نجي ندير هنا غاسين ديال اكس على بويسونس ان دوغدر ام ان. هاد الكتابه نقدر نكتبها سو فورم دين بويسونس كوم سا، دونك نجي ندير اكس هاد ليكسبوزون نديرو هنايا سور ام ان ايكال هاد ان تختزل مع ان، شتبقى لي اكس على بويسونس فوق يبقى لي ان، وهاد ليكريتور نقدر نكتبها سو سيت فورم. هذا اللي كاين في المقام تيكون هو لوردر اكس على بويسونس 1 اكس على بويسونس 1 راس اكس. دونك بيت ان هادي كتساوي هادي، دونك راني جاوبت على برهنت على هاد القاعده هادي. دونك لا ذلك هادو قواعد مهمه نضبطوهم مزيان، وان شاء الله غادي نحاولوا في واحد التمرين بسيط نطبقوا اغلبيه ديال هاد القواعد ان شاء الله. دونك غادي تتبعوا معايا لار ديالكم بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. Exercice 1 كومباري، عندنا 3 غاسين وهاد لي غاسين كلهم مختلفين في الاوردر. هنا لوردر 2، هنا لوردر 3، هنا لوردر 4. ملي تيكون عندنا دي غاسين الاوردر ديالهم مختلف، هنا داكشي تيصعب شويه، خصنا نكونوا عارفين لا تكنيك. اذا حنا شنو غادي نديرو؟ اون كومبار، خاص هادوك لي غاسين يتحيدوا كاملين. باش يتحيدوا كاملين واش غادي ندير هادشي كامل او كاري ولا مشكل؟ حنا متى كان عندنا هاد الغسيل العادي كنا كنرفعوه كاري، لان علاش كانت عندنا كاري، وهذاك الشيء علاش ملي ترفعو كاري كيمشي هاد دو مع دو وغاسيل وكيبقى داكشي اللي كاين لداخل. مي ماتنون الامور مختلفه. هنا ملي تيكون عندنا لي زوردر مختلفين، هنا عندنا دو وهنا 3 وهنا 4، كنقلب على الملتيبل كومان بيناتهم، لي بلو بوتي المضاعف المشترك بيناتهم، و البلو بوتي 2 3 4 الملتيبل كومان بلو بوتي هو 12. دونك سي ميو شنو نديرو؟ نرفع هادو كلهم على بويسونس 12. داكوغ، اوروزمون هاد لي نومبر سون كلهم بوزيتيف، دونك ما عندناش مشكل. اذا شنو غادي ندير؟ اون راسين 5 لو تو على بويسونس 12 شنو غادي تساوي؟ نقدر نجي نكتبها هي راسين 5 au carré le tout à la puissance 6. 2 fois 6 c'est 12. ومن بعد هاد 2 تحيد لي هاد الغاسين، غتبقى لي غير 5 à la puissance 6. غادي نحسبها ابخي لانه خصها تحسب. اي نمشي عاوتاني لغاسين 2 d'ordre 3 à la puissance 12. هنا شنو نقدر ندير هنايا؟ هاد الشيء اللي كاين داخل نقدر نكتبو سو فورم دون بويسونس. هنا بحال عندنا 2 على بويسونس 1 تولي 2 على بويسونس 1 sur 3 لو تو على بويسونس 12. ولا عندي دو اكسبوزون نقدر ندير 2 نخليها نضرب هاد ليكسبوزون في هذا. الا ضربنا 1 على 3 في 12 تولي 12 sur 3 et 2 sur 3 c'est exactement 4 et 2 à la puissance 4 ساهل هذا في الحساب. 2 fois 2 4 fois donc c'est 16. et voilà racine 3 d'ordre 4 هي à la puissance 12. شتولي هذه اللي كاينه داخل نكتبها سو فون دون بويسونس هي 3 à la puissance 1 sur 4 le tout à la puissance 12. من بعد نحتفظ ب 3 نضرب هاد لي زيكسبوزون بيناتهم. 1 على 4 في 12 تولي هي 12 على 4. 12 على 4 راه هي 3، وبالتالي 3 على بويسونس 3 سي 3 فوا 3 3 فوا دونك سي 27. الا حسبنا نلقاو 27. دابا تيبان لينا هذا كبر من هذا، وهذا 5 على بويسونس 6 خصنا نحسبوها. 5 à la puissance 6, voilà. Voilà. 5 à la puissance 6, 5 à la puissance 6, voilà. 5 à la puissance 6, c'est 15 625. Très bien. Donc, شنو تنلاحظوا هنا؟ هاد العدد كبر من هذا كبر من هذا، بمعنى هذا كبر من هذا كبر من هذا. دونك جاوبنا. دونك دو شاتولي عندي غاسين 5 على بويسونس 12 لي الريزولتا ديال هادي مالا كبر من هادي لي الريزولتا 27. كبر من غاسين 3 d'ordre 4 على بويسونس 12 كبر من هادي لي الريزولتا ديال 16 اللي هي غاسين 2 دو بيان. دونك غاسين 5
غادي تكون كبر من racine 3 على puissance 4 كبر من racine 2 على puissance 3 وتنكونوا جاوبنا. داكوغ. وعلاش هنا احتفظنا بهذا لوردر؟ لانه لي نومبر racine 5 racine 3 وهاد لي 3 نومبر سون بوزيتيف، سينون راه تكون الامور مختلفه. داكوغ. وممكن تشيروا ليه هنا يعني قبل من هاد الباساج باش دوزو هنا نقول لي بويسكو راسين 5 يعني هاد الاعداد سون بوزيتيف الوغ هادي كبر من هادي كبر من هادي. داكوغ. دوزيام كيسيون. شنو عندنا في الدوزيام كيسيون؟ سامبليفيكاسيون. اون سامبليفي. ناخدو ا شنو تتساوي racine 3 d'ordre 4 fois 3 racine 9 d'ordre 4 et racine 81 d'ordre 4 fois racine 3. هذا بتبا ما يلاه رد عليكم. بغينا نديرو لا سامبليفيكاسيون ديال هادي. هنا كاين غاسين تحت منو غاسين نحاول هاد القضيه نريقلها. دونك نخلي غاسين 3 نحاولوا هادو كلهم نكتبوهم سو فورم دي بويسونس يعني الغاسين خصهم يتحيدوا كاملين. داكوغ. فوالا هنا هاد الغاسين نقدروا نفرقوا على هاد الجوج. هذا راه برودوي هنايا دونك نقدر نجي نكتب غاسين 3 فوا غاسين ديال غاسين 9 دوردا 4 ولتحت هاد 81 سي اكزاكتومون 3 على بويسونس 4 دوردا 4 3 على بويسونس 4 إلا حسبتوها راه هي 81 3 فوا 3 4 فوا هنا عندنا دو غاسين نقدروا نختصرهم في غاسين واحد وهادي زود غنضربهم بعضياتهم. هنا راه بحال عندنا دو هنا دو فوا دو سي 4 هادي مشات مع هذا. داكشي علاش هادي مبغيتش نكتبها في الاول سو فون ديال بويسونس الا لاحظت غادي تمشي مع هادي اللي غادي تكون اكزاكتومون غاسين 3 دوردر 4. بقات ليا فوق غاسين 3. هنايا يمكن لي هاد لي دو غاسين نختصرهم في غاسين واحد. شنو ندير غاسين 9 وهنا راه بحال عندنا دو فوا 4 دونك سي 8 لتحت. هاد 4 غتمشي مع 4 مع غاسين تبقى ليا غير 3. داكوغ. فوالا شنو عندي هنايا 3 هنا غاسين 3 نقدر هاد 3 نكتبها صافي من بعد غادي نلقى هدا. هنا هادي نقدر نمشي نكتبها غاسين 8 او غاسين دوردر 8 وهنا 3 او كاري. دونك شنو يولي عندي من بعد؟ هنا هادي نقدر نكتبها 3 على بويسونس 1 سور 2. هنا راه بحال عندنا 3 على بويسونس 1 وهنا عندنا 2 دونك نقدر نكتبها سو فورم دي بويسونس كوم سا فوا 3 على بويسونس 2 سور 8 2 سور 8. تنعرفو نكتبو واحد الغاسين سو فورم ديال بويسونس. من بعد شنو غادي ندير؟ مبقاش عندي فين نكمل هنا غادي نجي نكتب في هاد البلاصه وانتوما راه خصكم تبقاو ديروا ايكال تحت من ايكال. داكوغ. انا غادي نحاول نجي نكمل هنايا ولا نكملو هنا ومن بعد نجي نكمل هنايا. دونك عندي هنا 3 هنا شتولي عندي 3 على بويسونس 1 دومي فوا 3 على بويسونس 2 سور 8. نقدر ندير اختزال هنايا ب 2 غتبقى ليا 1 سور 4 ومن بعد شنو يولي عندي؟ هنا عندنا ميم باز دونك نحتفظوا بلا باز ونجمعوا هاد لي زيكسبوزون تولي 3 على بويسونس 1 دومي بلس 1 سور 4 ولتحت عندنا 3 اي ابخي شنو يولي عندي؟ نحتفظ ب 3 ندير توحيد المقام هنايا ونضرب فوق في 2 وتحت في 2 غتولي 2 سور 4 بلس 1 سور 4 غتولي اكزاكتومون 3 سور 4 سور 3. 3 راه بحال عندنا 3 على بويسونس 1. داكوغ. من بعد هنا عندنا الكوسيون ديال 2 بويسونس عندنا ميم باز. alors je dois conserver la base et je fais la soustraction des exposants. donc je conserve la base 3 وغادي ندير لا soustraction هادي ناقص هادي 3 sur 4 moins 1 et par la suite نديرو هنا توحيد المقام تولي هنا 4 على 4 تولي 3 ناقص 4 ناقص 1 تولي عندنا ناقص 1 على 4. هنا يمكن لي نوقف هنا في هاد البلاصه سي فيني. داكوغ. بلا ما نبقى نمشي هادي نكتبها سو فورم ديال غاسين نخليها هاك حتى نكون جاوبت على السؤال. غادي نحاول نكملو سامبليفيكاسيون بيان ليكزارسيس. وصلنا لبي. دونك بي شنو غنجي نكتب هنايا؟ بي ايكال غاسين 7 دوردر 1 بلس غاسين موان 2 و 16 دوردر 6 ايكال غاسين 7 على بويسونس 1 دوردر 1 toujours
c'est 7. Racine x d'ordre 1 c'est x. Racine y d'ordre 1 c'est. هنا راه بحال عندنا 1 مشات مع الرacine بقات لي 7. داكوغ بلوس هنا شنو عندي هنايا؟ هنا كاين بزاف الطرق هنايا نقدر انا نجاوب بهذه الطريقه. هنا عندنا هذا راه نيجاتيف دونك ميمكنش هي 6 نحيدها مع 6 مع الراسيون ونكتب ليا موان 2 نو. هنا اللي بغيت نجاوب نقدر نجاوب بهذا الشكل هذا. نخلي لوردر 6 هنا بويسكو ليكسبوزون اي لي بير نقدر هاد موان نحيدها نكتب غير 2 على بويسون 6 بعد 7 غادي تبقى دابا 6 غتمشي مع 6 والراسين لانه هذا راه بوزيتيف غيبقى ليا غير 2 شحال غتولي 9. كاين اللي غادي هادي الله يرضي عليكم هادي كاين اللي يجاوب لها بواحد الطريقه اخرى يعني يستعمل واحد القاعده اللي هي ما ذكرتهاش قبيله في القواعد مي تحتاجوها في التمارين الله يرضي عليكم اللي هي شنو هي ملي يكون عندك الله يرضي عليكم راسين ديال اكس على بويسونس بي دوردر بي مي دون سو كا افيك بي سي ان نومبر بير داكشي علاش رمزت ليه هنا بي بير الا عندنا واحد نومبر بير هنايا هو نفسه كاين هنايا هادي الله يرضي عليكم سا دون توجور لا فالور ابسولي ديال اكس خصني نحفظها الله يرضي عليكم لا فالور ابسولي ديال اكس لانه هنايا راه ممكن يكون هاد اكس نيجاتيف بويسكو هذا بير الا كان اكس نيجاتيف واحد نيجاتيف على بويسونس واحد نومبر اللي هو بير سا دون توجور ان نومبر بوزيتيف دونك يبقى هذاكشي اللي كاين داخل راه بوزيتيف. اذا هنا ديما ملي تكون عندنا شي كتاب بحال ديما نكتبوا على هاد الشكل بحال مثلا هنا في هاد الحاله هادي نقدر نجاوب على ديال بحال راسين ديال موان 2 على بويسون 6 دوردر 6 نجي نكتب ديريكتومون لا فالور ابسولي ديال موان 2 سي 2 راه داكشي اللي لقينا ابخي. داكوغ دونك هادي نعقل عليها مزيان ولكن ملي تيكون هنا نومبر بير وهو نفسه كاين هنايا عندي الحق ندير لا فالور ابسولي ديال اكس. تري بيان ماتنون جو باس لهاد ليكسبرسيون سي. شنو عندي هنايا هادشي غير اكسبليكاسيون عقلوا عليها. داكوغ عقلوا على هادي الله يرضي عليكم. دونك غادي نمشي لسي عندنا سي ايكال 2 راسين 27 دوردر 3 بلس 3 راسين 16 دوردر 4 موان راسين 10000 دوردر 5. هنا في الغالب الله يرضي عليكم بغيت نسامبليفي راسين 27 دوردر 3 هنا عندنا دي تيرم عطينا لوردر 3 دونك غالبا 27 تكتب على سو فورم دان نومبر على بويسونس 3 باش 3 تمشي مع 3 الراسين يبقى عندك العدد في الغالب هادشي اللي تيطرا. راسين 16 دوردر 4 في غالبا نكتبها سو فورم دان نومبر على بويسونس 4 هادي دو ميم عندنا هنا 5 نكتب هادي سو فورم دان نومبر على بويسونس 5 في الغالب. دونك الا تعطاتكم شي اكسبرسيون بحال فيها دي تيرم كوم سا دونك نحاول نفكر بهاد الطريقه هادي سي ميو. دونك كاين شي حوايج خصهم يتحفظوا بحال 27 نعقل عليها بغيت نكتبها سو فون دي بويسونس 3 على بويسونس 3 16 كاين عندنا 2 على بويسونس 4 32 2 على بويسونس 5 بالنسبه لمتي يكون اصفار ما عندناش مشكل. اذا هنا شنو ندير 3 على بويسونس 3 دوردر 3 وهنا 2 على بويسونس 4 دوردر 4 وهنا 10 على بويسونس 5 دوردر 5 من بعد 2 غتبقى هنا ملتيبليكاسيون هاد 3 تمشي مع 3 الراسين يبقى ليا غير هادشي اللي كاين هنايا 3 فوا هاد 4 غتمشي مع 4 وهاد الراسين ويبقى ليا غير هاد 2 موان 5 غتمشي مع 5 والراسين غتبقى ليا 10 دونك فينالمون اون اورا 6 بلس 6 موان 10 هي 12 موان 10 هي 2. داكوغ نمشي ماتنون لدي dernière expression اللي بقات لينا دي égale racine 2 d'ordre 6 le tout à la puissance 3 égale racine en fois racine 2. بغيت نحسب هذا ملي نحل في لي راسين دوردر نحولهم سو فورم ديال بويسونس ونكون هادي دونك بحال هادي شنو نقدر نكتب لها راسين هنا راه بحال عندنا 2 على بويسونس 1 دونك هادي بغيت نكتبها سو فورم ديال بويسونس نكتبها 2 على بويسونس 1 sur 6 le tout à la puissance 3. هادي نخليها تنشوف لانه راسين عادي ديجا خدمت به في الاعدادي ما عنديش فيه مشكل نخليه تنشوف بعدا انا شنو يوقع. عندنا دوز اكسبوزون نضربو 3 في 1 على 6 تولي 3 على 6 هاهي 2 على بويسونس 3 sur 6 fois racine 2 et après هنا نديرو الاختزال réduction par 2 on aura seulement réduction par 3 on aura seulement 1 sur 2 fois racine 2 et 2 à la puissance 1 sur 2 c'est exactement racine 2 1 sur 2 fois هاد racine 2 اللي بقى ليا شاتولي racine 2 fois racine 2 c'est racine 2
au carré et c'est exactement 2 تنكون سالب. Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.